السلام عليكم، أهلا ومرحبا بكم أحبتي في وصفة جديدة من أقوى الوصفات التقليدية الناجحة والمجربة. علاج طبيعي فعال 100% للكحة، السعال، البلغم، تنظيف الشعب الهوائية ومشاكل الرئة، بالإضافة إلى تقوية المناعة. وصفة للصغار والكبار ونتائجها مذهلة ومن أول استعمال. وكالعادة أحبتي، قبل أن نشرع في الوصفة أتمنى منكم جميعا الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بالنسبة للمكونات، نحتاج كأول مكون إلى البصل الأحمر. يعتبر أحبتي البصل الأحمر من أقوى المكونات الطبيعية الفعالة جدا لتنظيف الجهاز التنفسي، الصدر والرئتين. يرفع المناعة بالإضافة إلى أن لديه العديد من الفوائد الصحية. هنا أحبتي قمنا بأخذ البصل وإفراغه من الداخل، ومن الضروري القيام بغسل البصلة مسبقا، ثم نقوم بإفراغها باستعمال ملعقة أو سكين. بالنسبة للمكون الثاني، نحتاج إلى الثوم الأحمر، حبتين من الثوم فقط فهي كافية من أجل نجاح الوصفة. بالنسبة لهذه الكمية فهي لشخص واحد فقط، وبإمكانكم تحضيرها لجميع أفراد الأسرة. ثم نقوم بتقطيع الثوم إلى قطع صغيرة جدا، كما بإمكانكم القيام ببشره واستعماله في الوصفة. هذه الوصفة أحبتي من أقوى الوصفات المجربة مني، ونتائجها مضمونة ومن أول يوم، كما أنها وصفة الأجداد بامتياز، رائعة جدا، علاج فعال لضيق التنفس والربو والحساسية كذلك. انظروا معي أحبتي، بعد القيام بتقطيع الثوم إلى قطع صغيرة سوف نقوم بوضعه داخل البصلة. أتمنى منكم تتبع الوصفة معي بجميع المراحل، وذلك من أجل أن لا يكون هنالك أي تساؤل، وكذلك من أجل أن تكون الوصفة ناجحة معكم 100%. وكما عودتكم، وصفات طبيعية ناجحة ومضمونة. بالنسبة للمكون الثالث وهو أحبتي الزنجبيل، ولا يخفاكم مدى المنافع الطبيعية التي يحتوي عليها، خاصة في قتل الفيروسات على مستوى الجهاز التنفسي، الشعب الهوائية والرئتين، كما وأنه فعال جدا في رفع المناعة، بالإضافة إلى الوقاية من الإصابة بالزكام والكحة، وذلك عن طريق تسخين الجسم بطريقة غاية في الروعة. هنا أحبتي نحتاج فقط إلى قطعة صغيرة فهي كافية. وأتمنى منكم دائما احترام المقادير والمقياس الذي أعطيكم، من أجل أن لا يكون هنالك أي أضرار جانبية. نقوم بتقطيع الزنجبيل إلى قطع صغيرة، حوالي ملعقة صغيرة من الزنجبيل. وفي حالة عدم توفركم أحبتي على الزنجبيل الأخضر، بإمكانكم وكالعادة تعويضه بمسحوق الزنجبيل أو الزنجبيل على شكل بودرة. وبالنسبة للحوامل فمن الضروري تجنب استعمال الزنجبيل، وأؤكد أحبتي على هذه النقطة. بالنسبة لكل سيدة حامل، تقومين أحبتي بالاكتفاء بالبصل والثوم فقط. والآن سوف نمر إلى المكون المعجزة، سبحان الله، رائع جدا في علاج العديد من الأمراض والمشاكل الصحية، وهو أحبتي العسل الطبيعي. وأؤكد من الضروري أن يكون من النوع الجيد والممتاز. نقوم أحبتي بإضافة العسل حتى نغطي جميع المكونات. كما شاهدتم معي، وصفة سهلة جدا، مكونات ما شاء الله طبيعية، ومعظمها مذكور في القرآن الكريم. وصفة متكاملة وكالعادة بدون أضرار جانبية. نحتفظ أحبتي بالوصفة جانبا، وقبل ذلك نقوم بالتحريك باستعمال ملعقة خشبية من أجل دمج جميع المكونات. نحتفظ أحبتي بالوصفة جانبا ونمر إلى تتمة الوصفة الثانية، وبعد ذلك سوف أعطيكم طريقة استعمال هذه الوصفة من أجل أن تعطيكم نتائج من أول يوم بإذن الله. بالنسبة للوصفة الثانية وهي تتمة للوصفة الأولى،
نقوم أحبتي بالبصل المتبقي لدينا والقيام بتقطيعه إلى قطع صغيرة جدا دائما على هذا الشكل. وبالنسبة للطريقة الثانية فبإمكانكم القيام بأخذه وطحنه وأخذ ماء البصل فقط. نقوم أحبتي بتقطيعه إلى قطع صغيرة، ثم نحتاج إلى القليل من المعدنوس. ولا يخفاكم أحبتي مدى المنافع الصحية المتواجدة في المعدنوس، خاصة في تنظيف الجسم ورفع المناعة، بالإضافة إلى العديد من الفوائد الصحية. بعد ذلك نقوم بإضافة زيت الزيتون. كما شاهدتم معي وصفة من أروع الوصفات. بالنسبة لهذه الوصفة المعدنوس والبصل فهي اختيارية وتعمل على تدعيم الوصفة، وبالتالي الاستفادة منها وعدم ضياع البصل الذي قمنا باستخراجه من لب البصلة. نحرك جيدا أحبتي وبدون استعمال ملح أو توابل، فقط بهذه الطريقة نقوم أحبتي بتناولها، ودائما مع إضافة القليل من الزنجبيل على شكل بودرة أو مسحوق. رأس ملعقة فهو كاف في نجاح الوصفة. نحرك جيدا ثم نقوم بتناولها ليلا. هذه الوصفة البصل والمعدنوس هي اختيارية لأنه يصعب علينا إعطائها للأطفال الصغار، وكذلك هنالك العديد من الناس لا يحببن تناولها لأن مذاقها قوي، إلا أنها تبقى صحية ورائعة في تعزيز المناعة ضد الكحة، السعال، الربو، الحساسية والعديد من المشاكل الصحية. أما بالنسبة أحبتي لوصفتنا الأولى وهي وصفة الرئيسية، فنقوم بتحضيرها ليلا والاحتفاظ بها لمدة 12 ساعة. تستعمل أحبتي الوصفة في الصباح. بمجرد الاستيقاظ من النوم نقوم بتناول ملعقة كبيرة، ويمكنكم كذلك تصفيتها للأطفال الصغار. نعطيهم فقط العسل لأنه يحتوي على جميع المنافع. أما بالنسبة للكبار فتتناولون أحبتي ملعقة كاملة. وهنا أحبتي لن نقوم بوضع ثقب تحت البصلة لأن هذا هو السر. الوصفة تستعمل كما أعطيها لكم ونتائجها من أروع ما يكون. تقومون أحبتي بتكرار الوصفة على الأقل 3 أيام، وذلك من أجل تنظيف الرئة، الصدر، الشعب الهوائية، وطرد البلغم بصفة نهائية. كانت أحبتي هذه وصفتي لكم لليوم، كالعادة من أقوى الوصفات الناجحة المجربة والمضمونة. لا تنسوا وضع لايك للفيديو ومشاركتها مع الأحباب والعائلة. إلى اللقاء.